استاذي، رحت للمسؤول وما اعطاني الاجازة وانا محتاجها كلش. حبيبي اعذرني، انا ما اقدر اعطيك اجازه لان نقص عمال، وتعرف هاي الحديقة ما منظفه، لازم واحد ينظفها هنا يمي. استاذي، اليوم انا جاي الحديقة ما لي خلق، امي مريضه ولازم ابقى يمها، عم اجيب لها علاج. الله حمودي، تتذكر لما كنت تشتغل وجيتنا وقلت لي امي مريضه واستاذنا فوقها اعطانا فلوس؟ ليش هسه ما تعطيني فلوس؟ حميد، الحق، هسه جيت من المدرسة وامي تخربطت ودوها للمستشفى. حمودي، صدق امي تخربطت وانا ما عندي فلوس اجيب علاج. موسى حبيبي تعال، ايش قد الاجازة مالتك؟ استاذي، امي مريضه وطالنا الدكتور مهله 10 ايام، لا لا، لو نلحق عليها لو ما نلحق. موسى حبيبي، بكان ال10 ايام راح اعطيك شهر، وهاي فلوس مقدمه وما شهرين روح عالج بيها امك.